Bonsoir عليكم. اليوم جيتكم بوصفة les tartelettes يقطعوا 36 حبة. اللي عندها مناسبة، اللي حابة تخبي ال quantité هذه رمضان، تقدري تستحفظي بها في الثلاجة، تكوفريها وتخبيها في porte-manger، راح تقعد لك مدة طويلة. نروح لطريقة التحضير، بسم الله. لتحضير 36 حبة tartelettes نحتاج هذو المكونات: كاس سكر خشين بنفس الكاس اللي في la photo، نحطو فيه زوز بيضات، نحطو معاه كاس زيت ونخلط، نحطو معاه la vanille ونخلط، نحطو معاه قرصة ملح ونخلط، نضيفولو كاس غير ربع نشا ونخلط، نضيفو الفرينة تاعنا تدريجيا. هنا ما تيبسيش العجينة تاعك وما تخليهاش طرية، عينك ميزانك. ونضيفو paquet الخميرة الكيميائية ونخلط لنتحصل على عجينة. نتركها ترتاح 2 دقايق، نطيبوها على نار متوسطة لتحمر من تحت ومن الفوق، وهنا تكون عجينتنا حضرت. نروح لطريقة تحضير الكريمة تاعنا. الكريمة روعة، تقدري تحضري بها أي تحلية أخرى، مذاقها جربها وراح يعجبك. بسم الله. نحتاجو نصف لتر حليب، نحتاجو معاه 3 ملاعق كبار نشا، نحتاجو معاه 3 ملاعق كبار سكر، قرصة la vanille، نحتاجو صفار بيضة، نحتاجو ملعقة كبيرة زبدة أو ملعقة كبيرة زيت. نخلطوهم بارد في بارد، نحطوهم على نار قليلة لين تعقد الكريمة تاعنا. كي تعقد الكريمة تاعنا نتحصلوا على كريمة عاقدة، نخليوها تبرد. كي تبرد نضربو هنا نصف كاس crème chantilly، نضربوه مع الماء بارد لين تطلع عنا ال crème chantilly تاعنا، ونخلطوه مع ال crème pâtissière اللي صنعناه. كي نخلطوه ندخلوه للثلاجة، من بعد نزينو بيه les tartelettes تاعنا. وما بقى لي غير نقول لكم bon appétit. ما تنساوش سجلوا هذه الوصفة رمضان، واللي عنده محلات ولا اللي عنده مناسبات، وما تنساوناش في les j'aime، les commentaires، abonnez للقناة، وسلام.